Oui, السلام عليكم استاذ، غير الله يخليك الا كان شي formule لوحوا لنا اليوم، ما كان شيء مرة اخرى شي درس اخر ان شاء الله لوحوا لينا باش نبارطاجيو معنا مع الاخوان، حيت بزاف ديال الاخوان اللي ما كيشاركش في هاد القضية ديال الادويه، ال dosage شحال يمكن له يعطي. كاين اللي المخير فينا ما عندوش 1000، كاين اللي عنده 600، كاين اللي عنده 500، كاين اللي عنده 400. اللي غيكون ضابط المسائل ديالو هما الكوارا الكبار اللي عندهم 1000، 2000، 3000، 5000، 10000. كما كتعرف، الا كان شي formule عندك استاذ كون عطيتيه لينا، ولا نتسناوك شي نهار تصور لينا في PC هكذا شي formule وعطية لينا، partager معنا باش يبقى عندنا، حيت غادي نطولوا في هذا الموضوع ديال هذا الدرس ديال اليوم باش ندوزو شي درس اخر ان شاء الله، وشكرا. ولكن قضية اخرى استاذ واسمح لي، واش نقدروا نخدموا بالعشوائيه؟ مثلا جبنا قارورة ديال 1000، نقدر نخوها مثلا في بيدو ديال 200 لتر ولا ديال 100 لتر، وناخذوا غير العبار ديالنا اللي غيشرب الدجاج ديالنا وصافي ندوزو هانيين، حيت اصلا الدجاج ما يوقع له والو على ما اعتقد. حيت انا راه فايت سبق لي كانت عندي فقازه couvoir فيها تقريبا واحد 200، واحد 250 كتكوت، وشريت ديال 1000، عطيتها لهم كاع كاملة باباها وما وقع لهم والو، وراه باقي عندي الى حد الساعه، والمعذره استاذي. واخ محمد، بالنسبة لهذه النقطة هذه، فالجانب ديال العشوائية بعض المرات كتلزم الجرة، بعض المرات لا. انت سلمت فيك الجره، ولكن شخص اخر، واحد الاخ دوز عندي formation شهر 5، دار واحد، خدا واحد 100 ديال السلالات حره، فخدا ال vaccin وما انتبهش هذه القضيه، عطاهم ديال 1000 la dose fois 10، خلط عليهم مع الماء، شربوا منها. النهار الاخر مات ليه منها 20، كانوا صحا سلع، يعني 20% ديال ال mortalité. فالعشوائيه راه بعض المرات كتسلم، بعض المرات ما كتسلمش. Donc هنا الاخوان اللي غادي يخدموا بعشوائيه خصوصا في الجانب ديال التلقيحات و les antibiotiques و les traitements، فانا خاصو يكون متحمل مسؤوليته في الخسائر. Donc ملي تيقول لي 1 مليلتر ولا 1 غرام، التزم ب la dose، فهمنا؟ وملي ناخذ traitement مع الطبيب البيطري ولا ال vaccin، نسولو مزيان ونشحفو، ماشي غير يبيع لي ونزيد انا في حالي، فهمنا؟ راه donc داك ال service ديال l'information ما تيكونش، ما تيتعطاش مع ال produit. لا اسمح لي، معاش غادي نخلطو؟ شحال ها شحال عندي، شنو ندير، شنو ندير، la seringue التاليين. ناخذ الوقت ديالي الكافي، ناخذ l'information complète، عاد من بعد ملي نستعملو ديك الساعات باش انني هنايا دوز الامور بالشكل اللي خاصها تدوز به وما يكونوش واحد الاثار جانبيه.